السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو رقم 16 بارتي 16 من سلسلة شروحات المادة ديال البروبابيليتي الخاصة بالسمستر 2. هذا الابيزود السابع ديال لا بروبابيليتي كونديسيونيل اللي غنشوفو فيه بارتي جديدة في الكور اللي هي لا بروبابيليتي توتال و تيوريم دو بايس، فورميل دو بايس. هاد لا بروبابيليتي توتال و فورميل دو بايس راه داخلين في لاربر بوندوري، يعني عندهم علاقة بلاربر بوندوري. يعني الا كنتي فاهم مزيان لاربر بوندوري وكتعرف انك دير هذيك لاربر بوندوري وتخرج منها لي بروبابيليتي ديال كل حاجه، راه غتجيك لا بروبابيليتي توتال و تيوريم دو بايس غتجيك ساهلين. دونك نبداو بلا بروبابيليتي توتال. شنو هو لا بروبابيليتي توتال؟ هذه لا بروبابيليتي توتال كنخدموا بها في لاربر بوندوري. يعني دون ان سيستيم كومبلي ديفينمون، واحد سيستيم كومبلي ديفينمون في مثلا لي زيفينمون A1 A2 A3 اكسيتيرا، شحال من ايفينمون كاينه. دونك la probabilité de B. La probabilité de B شنو هي؟ هي la probabilité de A intersection de A1 intersection de B زائد la probabilité de A de intersection de B etc حتى ل AN intersection de B. دابا غنشرح لكم هذه باش ليكزومبل باش تفهموها. دابا نسبوزون عندنا واحد لا بوبيلاسيون، عطاونا قال لك كاينه بوبيلاسيون واحد الساكنه مثلا 50% ديال لي زوم، 50% اوم ايفينمون ا، المهم 50% اوم، ها هي 0.5 نحول لنا بروبورسيون، او 0.4 فام، يعني 40% فام، او اونفون لي زونفون الدراري الصغار الباقي 0.1. مفهوم؟ ترى باينه معروفه، لان في ميم برونش راه لا سوم ديال لي زيفيرمون ديالو خاصو يكون واحد، لا بروبابيلتي ديال زيفيرمون يكون واحد. عندنا هنا 3 زيفيرمون، عندنا 3 زيفيرمون، عندنا بي دو اش ديال لي زوم، لا بروبابيلتي دي زوم كتساوي 0.5، لا بروبابيلتي دي فام كتساوي 0.4، اي اونفان لا بروبابيلتي دي زونفون كتساوي 0.1. حنا بغينا مثلا قال لك اون تيغ واحد لانديفيدي من هاد لا بوبيلاسيون، شنو هي الاحتمال اننا نهزو واحد لوم؟ هي 0.5. شنو هو الاحتمال اننا نهزو واحد لا فام؟ هي 0.4. شنو هو الاحتمال اننا نهزو واحد لونفون؟ 0.1. هادشي اللي شرحته لكم في لاغبور بوندوري. دوك حنا هذا اكسبيريونس فيها دو ايبروف، يعني جوج ديال لي زيتاب. هذه ليطاب الاول. شنو هو ليطاب الثانيه؟ قال لك بالنسبه لهاد لي بوبيلاسيون اللي قسمناهم، هاد التقسيم هذا عاودنا قسمناهم تقسيم اخر. شنو هو؟ يعني لي زوم كاين فيهم اللي قاري ايديكيت هو نسموها دي، وكاين اللي ما قاريش نسموها ديبار. كاين اللي قاري وكاين اللي ما قاريش. الدي هي دونك قلنا ليفينمون دي هو واحد اللي مثلا ان هاد البوبيلاسيون يكون ايديكاتور، يعني متعلم ايديكاتور، يعني دار عنده واحد ليديكاسيون ايديكاتور. دونك هذا هو ليفينمون دي. دابا لي زوم كاين واحد لا بارتي منهم اللي هما ايديكاتور، واحد البارتي اخرى اللي نون ايديكاتور. باغ اكزومبل انا لا بارتي ايديكاتور من لي زوم عطاونا قال لك كتمثل 70% من لي زوم، يعني 0.7 لا بروبابيلتي ديال، وهذه تصف الباقي 0.3. مفهوم؟ هنا لا ميم شوز بوغ لي فام، كاين واحد لا بارتي اللي هي ايديكاتور، واحد لا بارتي اخرى نون ايديكاتور، متعلمه، واحد لا بارتي اخرى ماشي متعلمه. البارتي اللي متعلمه مثلا 0.5، البارتي اللي ما متعلماش 0.5. وبالنسبه لي زونفون حتى هما واحد البارتي ايديكاتور، واحد البارتي نون ايديكاتور. ايديكاتور متعلمين 0.9، واللي ماشي متعلمين 0.1، لان ميم برونش لا سوم ديال لا بروبابيلتي ديال لي زيفينمون اللي كيكونوا فيه هما. اما الديبار هو العكس ديال هذا، الديبار هو نون ايديكاتور، هو الديبار. شنو قلنا؟ هاد 0.7 شنو هي؟ هو لا probabilité de D sachant H، de D sachant H، يعني أن باش شنو هو الاحتمال باش تغياليزا هاد ليفينمون دي وحنا وهاد الاش اغياليزي. هذا شنو هو؟ هذا هو لا probabilité de D sachant H، de D sachant H، وهذا هو la probabilité de D bar
ساشون اش الشيء اللي درتو لكم في سميتو هي 0.3 هذه كتساوي 0.7 وهذا 0.3 هذا هو الاحتمال الشرطي probability conditionnelle. بالنسبة لهذه شنو هو لا probability de D sachant F probability de D sachant F اللي هي 0.5 هي هذه لا probability de D bar sachant F تساوي 0.5. دونك هذه هي لا probability de D sachant E يعني يكون إنديكاتور حنا كنعرفو بأنه enfant كتساوي 0.9 وهذه هي لا probabilité de D bar sachant E 0.1 يعني هي شنو هو لا probabilité de la réalisation ديال هاد ليفينمون دي بار ويكون هذا enfant sachant انه enfant حنا كنعرفو بانه enfant. دونك هادي دونك شنو قلنا من بعد دونك حنا هادشي اللي قلنا دابا هنا دابا دونك كما قلنا في نفس لا لين دونك هاد اللين الاول اللين الثاني اللين الثالث الرابع الخامس السادس. دونك la probabilité de l'intersection de H هاد l'événement H مع هاد l'événement D هاد l'événement D اش كيساوي هو la probabilité de H fois H fois la probabilité de D هي هادي يعني fois la probabilité de D sachant H. Donc la probabilité de l'intersection ديال هاد l'événement H مع هاد l'événement D هاد l'événement D هو هذا l'événement اللي هو la probabilité de D يعني انه يكون indicateur sachant انه homme. donc هي هادي la même chose pour هذا la probabilité de l'intersection de H et D bar هي la probabilité de H fois la probabilité de D bar sachant H يعني هذه صافت له اكسيتيرا كل وحده سميتو مثلا هذه la probabilité de F intersection de D هي la probabilité de F fois la probabilité ديال انها يكون indicateur sachant انه femme D sachant انه femme. هنا la probabilité ديال F femme intersection de D bar هي la probabilité ديال femme fois la probabilité ديال انه يكون non indicateur يعني D bar sachant انه femme. pour هذه les enfants la probabilité de enfant intersection de D هي la probabilité انه ديال enfant هي هذه fois la probabilité ديال هذه هي هذه la probabilité ديال انه يكون éducateur sachant انه enfant. enfin la probabilité ديال E intersection de D bar هي la probabilité ديال انه يكون enfant fois la probabilité ديال هذه انه يكون non indicateur sachant انه enfant. donc هادو هما لي زانترسيكسيون اللي عندنا. دابا حنا بغينا نحسبوا لا probabilité de D دي بصفه عامه لان هاد دي راه غير ديال لوم هاد دي غير ديال لي فام وهاد لي دي هي ديال دونك غنخدموا بالعلاقه ديال لا probabilité توتال هي هادي غنخدموا بالعلاقه ديال لا probabilité توتال يعني ان لا probabilité de D هي la somme des intersections de quoi ديال هاد لي زيفينمون اللي فيهم دي ها هما تنجمعوا هادو اللي فيهم دي فين هما اللي فيهم دي ها هو هادي دي هادي دي هادي دي يعني نجمع هادو لي انترسيكسيون دونك يعني لا probabilité هي la probabilité de H
intersection de D زائد la probabilité de F intersection de D زائد la probabilité de enfant intersection de D. هي هذه لا probabilité توتال. دونك هنا بنجمع بصفه عامه شنو هي لا probabilité ديال هاد لا بوبولاسيون انه يكون ايديكاتور. شنو هي لا probabilité ديال هاد البوبولاسيون باش يكون ايديكاتور، باش يكون مثقف؟ شنو هي لا probabilité ديالهم؟ اما هذه مثلا هذه راه خاصها غير ديال لي زوم، هذه خاصها غير بلي فام، هذه خاصها غير بلي زونفون، يعني لا سوم ديالهم، لا سوم ديال لانترسيكسيون ديال هاد لي زيفينمون هادو. ولكن كنشدو غير هادوك اللي فيهم الدي، هي اللي كنشدو. دونك باغ اكزومبل بغينا لا بروبابيليتي دو ديبار انه ما يكونش ايديكاتور بصفه عامه، هي لا سوم دي زانترسيكسيون ديال لي زيفينمون اللي فيهم ديبار، هما هادو، هذا وهذا وهذا. يعني هي لا probabilité de H intersection de D par probabilité de F intersection de D bar زائد la probabilité de E enfant intersection de D bar. دونك هذه هي لا probabilité توتال. ونقدروا نكتبوها بهذا الشكل هذا، نقدروا مثلا هذه نكتبوها بفورميل اخرى، لان شنو هو هذا؟ مثلا la probabilité de H intersection D هي la probabilité de H fois la probabilité de D sachant H. هي الأولى زائد هذه تنكتبوها la probabilité de F fois la probabilité de D sachant F. هي الثانية زائد la probabilité ديال enfant الثالثة، هذه الانفون هي fois la probabilité de D sachant انه يكون enfant. دونك هذا هما هذه العلاقة ديال la probabilité توتال. شوفوا لا تيوريم دو بايس ولا لا فورميل دو بايس. شنو هو لوبجيكتيف ديال لا فورميل دو بايس؟ لوبجيكتيف ديال لا فورميل دو بايس هو انني نحسب العكس. دونك راه سهل انني نحسب مثلا لا probabilité de D sachant H، يعني انه يكون نون انديكاتور حنا كنعرفوا بانه اوم، ولا يكون نون انديكاتور وحنا كنعرفوا بانه اوم. دونك هذه هي الفورميل العاديه. ولكن الفورميل دو بايس الا بغيت العكس، باغ اكزومبل الا بغينا نحسبوا لا بروبابيليتي دو انه يكون مثلا انه يكون انديكاتور ساشون انه اوم، راه سهله هذه، هي هذه نحسبها. ولكن العلاقه ديالها لا بروبابيليتي ديال دي انترسيكسيون دو اش على لا بروبابيليتي دو اش. هذه كلشي عندي، هذه راه ساهل نحسبوها، هي هذه فوا هذه، وهاد بي دو اش راه عندي هي 0.5. دابا بغيت العكس. شنو هو العكس؟ بغيت نحدد لا بروبابيليتي دو اش شاسون دي، يعني شنو هو الاحتمال انه يكون اوم شاسون انه انديكاتور. دابا العكس. دونك هذه العلاقه ديالها كنخدموا بلا فورميل دو بايس، لان شنو هي هذه؟ نجي نحسبوها هي لا probabilité دو H intersection de D على لا probabilité دو D. وهاد لا probabilité دو D راه هي هاد لا فورميل ديال البروبابيليتي توتال اللي عطينا هنايا. يعني هذه راه ماشي سهل انك تحسبها، لانك تحسب هاد لا probabilité دو D بصفه عامه. لا probabilité دو D خصك تحسبها. دونك هذه هي لا فورميل دو بايس. دونك هذا هو التعبير ديال لا فورميل دو بايس. يعني ملي كيكون عندي بغيت نحسب مثلا لا probabilité ديال واحد اي ساشون بي، اي هما هادو الاولين، خاصنا نشدو اش هي هاد العلاقه هادي، هي لانترسيكسيون لا probabilité ديال لانترسيكسيون دو. دونك مثلا بنحسبو باغ اكزومبل لا probabilité دو اي ساشون بي، ولا نخدمو حنا كاع بداك ليكزومبل اللي عندنا باش تفهموا مزيان. بنحسبوا لا probabilité دو اش ساشون دي. شنو هي؟ اجي نحسبوها بالطريقه العاديه. شنو العلاقه ديال probabilité توتال كونديسيونيل؟ هي لا probabilité دو اش انترسيكسيون دو دي على لا probabilité دو دي. دونك غنخدموا بلا فورميل دو بايس. الا جيت نخدم بلا فورميل دو بايس ديريكتومون غندير هذه العلاقه هذه ديريكتومون، ولكن حنا نبرهنوا عليها. شنو هي لا probabilité دو اش ساشون دي؟ لا probabilité دو اش ساشون دي هي هذه، هي لا probabilité دو اش في لا probabilité دو دي على
H. Donc il y a la probabilité de H fois la probabilité de D sachant H. هي هو H A هو H و B هو D. هنا اش قلت قلبتهم. مثلا كيقول لي H D هنا كنقلبهم. يعني كنشدو البروبابيليتي ديال هذا الاول وكنضربو في لا probability ديال المقلوب ديال هذا. هنا عندي A I على B دابا غنقلبهم B على A I. هذا الشيء اللي درتي مفهوم. كنقسم على بي دي دي. بي دي دي راه حسبتها. ها هي بي دي دي هي هذه. هي لا سوم ديال لي زانترسيكسيون ديال بي اش حتى دي اي. هي الانترسيكسيون ديالهم. الانترسيكسيون ديال عفوا هي الانترسيكسيون ديال لا سوم ديال لي زانترسيكسيون. لا سوم ديال لي زانترسيكسيون. دونك هاد بي لي دي كيما قلنا هي هادي اللي حسبنا هنا. هي هادي اللي حسبنا. هي تشدو غير هادشي اللي درتو هنايا. هاد بي لي دي باغ اكزومبل هنا هي لا سوم ديال هاد، يعني هي لا probabilité ديال H intersection de D زائد لا probabilité de F intersection de D زائد لا probabilité de E intersection de D. مفهوم؟ دونك هادي هي دابا هادي ممكن نكتبها بهذا الشكل هكا. دابا هذا ممكن نكتبوا بهذا الشكل. هذا الشكل اللي عطيتكم هنايا هو لا سوم. دونك غتكون عندنا لا probabilité de H fois la probabilité de D sans H هو la somme ديال la probabilité de donc هي D intersection de H fois P les H. دونك شنو كتغير هنا؟ H هي اللي كتغير لان كاينه F وكاينه E وكاينه H. كاينه A وكاينه F. دونك نحسبوها ديال H سانشون دي. دونك دابا عطيتكم لا فورميل دو بايس. دابا نحاولوا ان هاد ليكزومبل اللي عطيتكم هنايا نخدموا عليه لا تيوريم دو بايس. دونك قلنا في هاد ليكزومبل بان عندنا واحد لا بوبيلاسيون فيها دي زوم و دي فام et des enfants. Donc هاد لي زوم كاين اللي فيهم لي ايديكاتور و نون ايديكاتور. هاد لي فام كاين لي ايديكاتور كاين نون ايديكاتور. طيب بالنسبه لي زونفون لي ايديكاتور اي نون ايديكاتور. دونك عندنا لا probabilité ديال لي زوم كتساوي 0.5. لا probabilité ديال لي فام كتساوي 0.4. et enfin la probabilité ديال لي زونفون كتساوي 0.1. هادي لي دوني. لي كيسيون اللي قالوا لينا calculer la probabilité de مثلا de H sachant D de H sachant D. دابا غنخدموا بلا تيوريم دو بايس. لا تيوريم دو بايس لان مثلا الا جيت نحسب لا probabilité دو دي ساشون اش هادي راه ساهله. دي ساشون اش هو هذا اللي راه عاطيها لنا هي 0.7. هادي راه 0.7 معطيه ليا هادي باينه. ولكن دابا العكس دو اش ساشون دي. دونك غنخدموا بلا تيوريم دو بايس. لا تيوريم دو بايس قلنا شنو هي؟ قلنا كنشدو لا probabilité دو اش فوا لا probabilité دو دي ساشون اش مضروبه بلا probabilité de D. دونك هذه هي لا فورميل دو بايس باش نجبدو بها. دونك لا probabilité de H sachant D. دونك هي لا probabilité de H fois la probabilité de D sachant H. وهاد لا probabilité de D هي هذه هي هنا لا somme هي لا probabilité de D sachant H fois P les H هي الأولى زائد la probabilité de D sachant F plus P les F زائد
la probabilité de DE, sachant E. دونك هادي مضروبة عفوا، هادي الضرب مضروبة في بيلي E probabilité ديال لي زونفون. دونك هادي هي لا فورميل دو بايس. راه ديجا شرحت لكم هادي كيفاش كتحسب. دابا نجيو نحسبو الحساب sachant D. Donc la probabilité de H هي 0.5. La probabilité de D sachant H هي 0.7. هادي نحسبوهم. هادي الاولى هادي شنو هي probabilité نفسها هادي 0.5 هادي راه 0.7 probabilité de D sachant H مضروبة في 0.7 زائد. دونك لا probabilité de D sachant F هي هادي ديال لي فام راه عطاوها ليا 0.5 هادي راه 0.5 نضربها في ديال لي فام اللي هي 0. دونك هادي راه 0.5 عفوا لان لي زون فيهم سي مضروبه. شحال النسبه ديال لي فام بي دي فام هي 0.4 زائد بي لي دي ساشون او بي لي دي ساشون او ديال بي لي دي ساشون او لقينا فيها 0.9 غنضربها في البروبابيليتي ديال لي زونفون اللي هي 0.1. نحسبو لا probabilité de H sachant D. جات ليا 0.54. دونك هذا هو الاحتمال ديال لا probabilité de H sachant D. يعني شنو هو الاحتمال باش نلقاو واحد لانديفيدي اللي كنهزو يكون علما بانه ايديكاتور، علما بانه ايديكاتور. اما هذه راه العكس، انه يكون ايديكاتور علما بانه دونك هذا هو لا فورميل دو بايس. هذا الشيء دابا اللي شرحت لكم لا بروبابيليتي توتال ولا فورميل دو بايس. ان شاء الله في الفيديو المقبل غادي يكون هو الفيديو الاخير بالنسبه لا بروبابيليتي كونديسيونيل، باش ابخي ان شاء الله غندخل لكم لي لوا دو لا بروبابيليتي. الفيديو المقبل ان شاء الله اللي غادي نديرو ندير لكم واحد الاكزرسيس ديال هاد البروبابيليتي توتال و تيروم دو بايس. نحاول نخدم مجموعه من التمارين بحال داكشي اللي كيتحط في لي زيكزام بالنسبه لا بروبابيليتي كونديسيونيل بصفه عامه، باش ابخي نشوفوا داكشي اللي جاي من بعد. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء في رساله قادمه.